قاعد اسولف وياكم. تعالوا، شلونكم؟ انا دا اشوفكم تباعون علي، واني اصلا اريد اختم الحلقة ختام مسك. الله يسلمك. قلت اسولف وياكم، شلونكم؟ والله تمام، الحمد شنو لله. اخبارك؟ عمرك كله، هلا بيك عزيز. سلمك، فدوى لعينك. شنو تصيرون من بعض؟ انا إيه. صديقك؟ صار لكم كم سنة اصدقاء؟ يا من 2012 تقريبا. 10 سنوات و14 سنه. زين، شنو يعني يجمعكم الوسط الفني؟ اثنين شعراء. الله الله، لا، انا اسد الحلقة وابدي حلقة جديدة وياك. اثنينكم شعراء. زين، من كم سنة صار لكم شعراء؟ من الصغر لو بالمراهقه؟ 15 تقريبا. حلو الشعر. فعليا اي حلو. جنة. يعني متنفس. متنفس ويعبر عن المناطق الشعرية. يعبر عن جروح الاخرين اللي ما تقدر تنطق بيها. صح. الشاعر يعني الله يعين الشاعر. هو اللي يسمع حال الناس. أنا دائما يعني أنقهر، مرات أبكي، مو لأن هذا الجرح لامسني، أبكي على عمق البيت شلون كتبته. يعني الكاتب الشاعر اللي يكتب "بعد قلبي اشتعل بلكت يشوفوك، ينشاف الهوى من يصير دخان"، لا لا، لا، الهوى ما حد يشوفه يعني. الشعر. يعني حسين علي المطوري، انا اكيد تعرف. واضح انه ذوقك حلو بالمناسبة. فدوى لعينك، الله يسلمك. يعني يستوقفني شعره كلش، فانا اريدك تستوقفني. ماشي. اريدك تخليني اصفن. تمام، اقرا لكم شيء. يلا. انا الزمها. يلا الزمن، يلا، بس انا قريبة. يلا يلا يلا. بكثر ما حاب باسمك واعشق عيونك، وياك التفت لمن يصيحونك. الله، هذا اني مصوره عليه ترند راح ينزل. ايوه، الله يجنن. بكثر ما حاب باسمك وعشق عيونك، وياك التفت لمن يصيحونك. اكو بقلبك سواد مطوخ عيونك، واكو بنيتي بياض ابيض من سنونك، واكو شامة برقبتك من يرخصونك، تغليك وتغليهم اللي يشرونك. الله. يا مي يا عذب يا ما ادري شلونك، بدا جبتك اطيتك للي يعطشونك، لكن سم بقلبهم من يشربونك. لا، شلون كتبتها؟ هاي كاتبها يعني بهاي الفترة الاخيرة تقريبا. تجنن. طبعا اني من متابعينك واني ما ادري. الله يسلمك. اني ماخذه هذا اول بيت وناشرته عندي بالتيك توك، وكلش شايفه الفيديو؟ إيه. كلش مستعزه بي، يعني انا وياك التفت لمن يصيح. شلون كتبتها؟ والله كتبتها، مرات نمر بتجارب يعني بحياتنا اليوميه، فنكتب ندونها يعني. جاوبك بقصيده؟ اذا ممكن. يلا okay. حسين علي المطور يقول: سمسمه يا قمرة اللي يرسم سمه، ذوبيلي يا لطخة شكر يمك يجي خدود السمة، بصبحك بقيت اكتب نجم، بصبحك بقيت اطلع نجم، بكل عين قمت احلم حلم، شقراك يا خاتم نبي ما اقدر افهم طلسمه. سمسمه. ما شاء الله. انا ذوقي حلو بالشعر، انا اعترف ذوقي حلو بالشعر. اول شيء بيتك انا حافظته. لا، ذوقك مميز. ومستعدة وهذا الدليل انه ذوقك مميز اللي حافظه بيت. وحسين علي المطوري اني يعني قصايده حافظتهم على الغيب، ربع ساعه، 10 دقائق، 5. شاعر مميز جميل حسين. كلش يعني اكيد حرفيا اكيد سامعين قصايده. لا، أنا سامع. قصة حسين موتي. سامع. يعني 15 قصايده دقيقة. حلوة حلوه، مقبولة عند الناس. كلش كلش، والله كلش حلو ومحبوب وله قاعدة جماهيرية كلش مميزه. لا، قصيدة جدا رائعة بصراحه. الله يسلمك. حتى بقية قصايده حلوة الصراحه، ويكتب السهل ممتنع، يكتب اشياء سهلة مباشره. صح، يعني من اكو بيت شعر يقول: انظر الى الجانب الايسر من صدري اترى شق، هذا انا اتراشق. لا لا، الامور. انظر الى اجفاني اترى دم، هذا انا اترادم. شلون مال بطتنا بطت بطت. اي، يعني ابيات، لا، ابيات عميقة بس بصراحه. إيه، حلوة. يعني ابيات يحتاج لها مستمع مميز. اي صح. زين، سمعنا بعد. مخطوبة قالوا له رضت بالقسمة، وبكل برود أعصاب ذكرت الاسم. الله. ضمت علي الوانها الغير انسان، حسباله من نطيها قلبي ترسمه. نعيد الدخول. مخطوبة قالوا له مخطوبة. ورضت بالقسمة، وبكل برود أعصاب ذكرت الاسم. الله. ضمت علي الوانها الغير انسان، حسباله من نطيها قلبي ترسمه. هذا. يعني يجنن. تسلمين، الله الله يسلمك. يحفظك شكرا يا رب. جزيلا. وحضرتك ايضا شاعر؟ لا لا. اي، شاعر، بس هو شوي احنا بس. حافظ له انت شيء؟ حطاب. شكرا شكرا. اي، حافظ له. ما حافظ له بيت؟ حافظ له، حافظ. تقرا لنا اياه؟ يقول: قامت الطب وتطلع ترش الباب، وتودي طارش حتى بلكي يقول لي هاي العلاقة اللي ما تخليك تحير، ما نفترق بس من نروح نصلي. الله، لا، انتم شعراء حقيقيين، يعني الله يحفظكم. الله يعزك. كلش امام الشعر اتغير. واضح واضح. اتغير امام الشعب. انا قبل يعني حبي لدخول الاعلام كان لان انا احب اسمع شعر، فعلى امل التقي بشعراء وحققت هذا. احنا نشاهدك يعني هم تأدين شعر، يعني انا شايفك. يعني على راسي. إيه. على راسي. الله يسلمك. بصراحة يعني راح اكتفي، يعني ارجع للبيت ما اكتفي بهذا اللقاء، راح اسمع ابياتك والابيات اللي راح تكون جدا مميزه.